الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا، حضور مشاهدين، السلام على الشيوخ. هنا طلب من ملك ليس كالملوك، وأرجو في آخرها أن تقولوا آمين. أقول تلاوة كاهن أو نفث قاري بالصدر يوم جر الصوت الزاري دن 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 تلاوة كاهن أو نفث قاري بالصدر يوم جر الصوت الزاري دن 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 مثل ما دن دن الدندان جاري على ربع كبطن الكف قفر حلقه من الزواري موسى داري كأن الريح فيه وحوش غاب تحاور في حشا صدري حواري كأن جبال سلمى دون سلمى هنا وهناك أنياب اللواري شعا شاعي شعا شايع شعاها شعاعا ما يباريها مباري شعا شيعي قرا شيعي شعثها إلى شعشع سبي بما تماري ألا يالله طلبتك ثم طلبتك ألا يالله طلبتك ثم طلبتك سحاب من حياض الخلد جاري تزبر ثم تعبر لين غبر وحبر ماطره وسط الخباري تجلهم ثم تدلهم ثم أكلهم بمر باري برا باري حباري يحوف الشمس لين الشمس تصغر شوي شوي مثل عين البخاري إلى أن يختفي في ثوب نوه جذب طاري هل ترمى السماري مزونه مزنه ومزنه ومزنه جواري حاكم انت تلو جواري بروقه في فتوقه من تشوقه يلاعبها بأطراف الشباري شهب مشهاب يضون أو شهاب شهب شباب نشهب برق عاري رعوده كل ما نقض جعوده رعوده كل ما نقض جعوده قنيب ذيابة وسط الغداري صدى أصواتها في كل ضلع تلاميذ تردد خلف قاري تحارش ثم تهارش ثم تكارش خطارش غيمته من غير طاري بطش الرش حش القاع حشو يبشو لا ينشو له مواري دغاريج همعري جنبريق بباريق ترقرقها عصاري لقبل ثم وبل ثم سبل وطبل تحسبه يصرف مصاري ولا جل البرد وبله وهلل مكلل ما يلماشي حذاري محاذيف البرد كبر الجماجم وأصغرها مثل روس الحباري كأن القوس من قزح على أول ظهورا وظهير منه شبحنا كأن القوس من قزح على أول ظهورا وظهير شبه ناري سنا شفق به رمق تدلى سويعة مغرب من فوق صاري سحاب جعل ربي لا ومربه يعم بها اليماني والنزاري سحاب جعل ربي لا ومربه سحاب جعل ربي لا ومربه يعم بها اليماني والنزاري ويسقي كلها الشبه الجزيرة تهامه والحجاز ونجد داري وبو ظبي وواد العين منه سحاب جعل ربي لا ومربه يعم بها اليماني والنزاري ويسقي كلها الشبه الجزيرة تهامه والحجاز ونجد داري وبو ظبي ووعد العين منه تغار لحسنه جزر الكناري عساه فوق قبر الشيخ زايد مئة ليل وهو سكت بجاري عساه فوق قبر الشيخ زايد مئة ليل وهو سكى بجاري قبر زايد ومن هو مثل زايد وأفعاله تغنيها القماري ملك بطي بكل قلوب شعبه بحب وخير واسلوب حضاري حمل شعبه على كتفه إلى أن تباكوا له بأطراف الصحاري سقى الله ضحكتك يا أبو خليفة فلا زلت تعذب الأحباب طاري سلامتك